قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أيها الحفل الكريم، الآن نترككم مع كلمة الترحيب التي يقدمها صاحب السعادة رئيس الجامعة المحمدية فضيلة الشيخ أرشد مختار حفظه الله ورعاه، فليتفضل الشيخ مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من دواعي الافتخار والاعتزاز أن أرحب بكم في جامعتنا، فقد شرفتمونا وأسعدتمونا بحضوركم في هذه الدورة المباركة. إن حضوركم ملأ قلوبنا فرحا وسرورا، فالكلمات تتسابق والعبارات تتزاحم لتنزل لكم حق الشكر والعرفان، والجامعة تفتش لكم الورود وتعطر لكم الدروب. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الضيوف الكرام بين إخوانكم وأحبائكم بمناسبة هذه الدورة المباركة. إن هذه الدورة خطوة إلى تحقيق رسالة الجامعة في تأهيل دعاة الأكفاء المتحلين بالعلم الصحيح والمنهج السليم والعقيدة الصافية، والسالكين على جادة السلف الصالح، والمقتطفين من آثار من لهم السبق في هذا المجال. وبناء عليه فإن موضوعات هذه الدورة جاءت في محورين، أولاهما الموضوعات الدعوية التي لها علاقة بواقعنا الدعوي، والثاني الجهود المبذولة من قبل مملكة التوحيد المملكة العربية السعودية في مجال الدعوة وخدمة الإنسانية عموما، وخدمة الإسلام والمسلمين على وجه الخصوص، وذلك ليطلع عليها ويتبصر بها ويستفيد منها كل من وفق للعمل في مجال الدعوة. ولا شك أن المملكة العربية السعودية حاملة لواء الدعوة في هذا العصر، ومنارة منهج السلف الصالح التي يستضيء بها الدعاة، ومنهج التوحيد الذي يستقل منها خلق كثير، وهذا الذي يربط أهل التوحيد والدعوة في مشارق الأرض ومغاربها بالمملكة العربية السعودية، وتهوي أفئدتهم إليها وتنبض قلوبهم معها. وإن الجامعة المحمدية من أول يومها أسست علاقات وطيدة مع المملكة العربية السعودية وعلمائها. فإن فكرة تأسيس هذه الجامعة جاءت إثر مؤتمر عقدته جامعة الملك عبد العزيز بجدة في مكة المكرمة عام 1975 ميلادي، بعنوان أهمية مناهج التعليم وتصديرها بالصحبة الإسلامية. وكان مؤسس الجامعة فضيلة الشيخ الوالد مختار أحمد الندوي رحمه الله أحد أعضاء المؤتمر من الهند، فبقأت هذه الفكرة في ذهنه وأخذت مكانها، وعزم على تأسيس هذه الجامعة. وحينما عزم على ذلك استشار
استشار سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله وأيده وشجعه على تأسيس الجامعة، وعند تأسيسها حضر بعض كبار أهل العلم من المملكة العربية السعودية، منهم محدث المدينة المنورة فضيلة الشيخ العلامة عبد المحسن بن حمد العباد رحمه الله، نائب رئيس الجامعة الإسلامية للمدينة المنورة أعزاب. يرافقه فضيلة الشيخ صالح بن عبد الله بن حسن عميد كلية الدعوة بالجامعة الإسلامية أعزاب، وفضيلة الشيخ محمد بن عبد الله العجلان وكيل جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية بالرياض في ذلك الوقت. ولم تنقضي علاقة الجامعة مع المملكة العربية السعودية في يوم من الأيام، ولا زالت زيارات مشايخ المملكة مستمرة للجامعة، كما أن المنهج الدراسي في كلية اللغة العربية والدراسات الإسلامية مستفادة من المناهج الدراسية في الجامعات السعودية، وأغلب أساتذة العلوم الشرعية في الجامعة من خريج الجامعات السعودية. ولا شك أن هذه العلاقات الثنائية مما ساعد الجامعة في السير نحو أهدافها، ولهذه العلاقة فضل بعد فضل الله على الجامعة في مؤازرة مصيرتها. نسأل الله تعالى أن يديمها في الخير والطاعات. وهذه الدورة حلقة من سلسلة العلاقات بين المملكة العربية السعودية والجامعة المحمدية، نجدد بها عهدنا ونعترف بها الجميل الذي قدمته وما زالت تقدمه المملكة العربية للجامعة المحمدية. اللهم ارفع راية مملكة التوحيد وأعلى شأنها، وثبتها على التوحيد، واحفظها من كيد الكائدين وحسب الحاسدين. وفي ختام هذه الكلمات أكرر ترحيبي وتقديري لجميع الحضور والمشاركين في هذه الدورة، وأسأل الله تعالى